حلوين عاملين ايه؟ وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات. يلا قلت لماما وبابا على القناه بتاعتنا وبناخد فيها ايه. يلا انا ميس اسراء بديكوا دروس انجلش وبنذاكر شويه مع بعض. لو انتوا لاول مره بتشوفوني اتمنى ان انتوا تشتركوا في القناه، وقولوا لماما وبابا كمان عشان يشتركوا في القناه. ولو الفيديو عجبكم اتمنى ان انتوا تعملوا لي لايك وتشيروا الفيديو بينكم وبين اصحابكم. هناخد ايه النهارده؟ هناخد ايه؟ هناخد ده. عارفين هناخد ايه؟ مش هناخد ده طبعا لوحدها، ده بلورال. ايه هو ده بلورال؟ الجمع بتاعنا. عندنا لو الناون بتاعنا منتهي بصوت الناون بيجي في اخره حرف زي ايه؟ زي حرف الاس، زي حرف الاس اتش. زي ايه كمان؟ زي حرف سي اتش. زي ايه كمان؟ الاكس. بس كده؟ لا طبعا، ومعاهم الزد. قلنا لو الاسم بتاعنا منتهي باي حرف من الحروف الخمسه دول، الاس والاس اتش والسي اتش والاكس والزد، لو منتهي باي حرف من دول هنجمع الاسم بتاعنا ونحط له ايه؟ اي بس؟ لا، نحط له ايه؟ اي اس. هناخد example. ادش. عايزين نجمع دش. عارفين دش يعني ايه طبعا؟ عارفين؟ لا مش عارفين. دش يعني ايه؟ يعني طبق، الطبق اللي احنا بناكل فيه. تمام؟ عايزين نجمعه. هو منتهي بايه؟ اور ديش منتهي بايه؟ اس اتش. الاس اتش في الحروف دي ايوه موجوده. وقلنا لما نقابل الاسم بتاعنا منتهي باي حرف من الحروف الخمسه دول بنعمل فيه ايه؟ بنسيبه كده؟ لا طبعا، بنعمل فيه ايه؟ الاس اتش دي بنعمل فيها ايه؟ بنمسحها؟ لا. بنرميها؟ لا طبعا، بنسيبها زي ما هي، بس بنحط لها اي اس في الاخر. دش. دش اهي خدناها زي ما هي، ما مسحناش اي حاجه منها خالص، زودنا عليها الاي اس بتاعتنا عشان احنا لقينا في اخرها اس اتش. واحنا قلنا قبل كده لما نلاقي اي نون في الجمله بتاعتنا منتهي بحرف الاس، منتهي بحرف الاس اتش، منتهي بالسي اتش، منتهي بالاكس او الزد، بناخده ونضيف له اي اس. خدنا كلمه دش وضفنا لها الاي اس، بقت ايه؟ دش زي ما هي؟ نو، بقت دشز. تمام؟ تمام. عندنا كمان لو النون بتاعنا منتهي بحرف الاف او الاف اي، our noun زي ما قلنا منتهي بالاف او الاف اي، بنعمل فيه ايه؟ بنعمل فيه حاجه؟ لا. بنضيف له ايه؟ بنضيف له في اي اس. طيب عايزه مثال، حد يديني مثال؟ حد شاطر كده يشتغل معايا، يلا بسرعه. الو، يعني ايه؟ ايه المثل اللي بتجيب لنا كلام صعب ده؟ بس اللوف مش صعبه، اللوف دي حاجه بناكلها كل يوم، اللي هو ايه؟ رغيف العيش. تمام. هنا لقينا كلمة لوف دي
والاف من الحرفين دول اللي احنا قلنا لو النون بتاعنا منتهي بالاف او الاف اي بنضيف له ايه؟ في اي اس. بس مش بنحطها كده، بنقوم ماسكين الاف بتاعتنا ونكمل الكلمه بتاعتنا زي ما هنشوف. لوف هنكتب اف؟ لا طبعا، هنكتب في اي اس بقت لوف اللي هي أرغفة العيش. فاهمين لحد كده؟ تمام. هناخد تاني ده بلورال الجمع. الاسم بتاعنا لما بيكون منتهي بحرف الاس، منتهي بحرف الاس اتش، منتهي بالسي اتش، منتهي بالاكس، منتهي بالزد، بنعمل فيه ايه؟ بنمسحه؟ لا. بناخده كده ونسيبه زي ما هو؟ لا. بنضيف له اي اس. زي ايه؟ كلمة ادش منتهية بالاس اتش، خدناها وسبناها زي ما هي؟ لا طبعا، كتبنا الكلمة زي ما هي دي اي اس اتش وضفنا لها اي اس. تمام؟ عندنا النون كمان لما بيكون منتهي بحرف الاف او الاف اي بنسيبه زي ما هو؟ لا طبعا، بنضيف له في اي اس. بس هنيجي ناخد كلمة لوف هنضيف لها في اي اس، شكلها وحش صح؟ فهم عاملين ايه؟ ماسكين الاف بتاعتنا دي وكمان نكتبها تاني نضيف لها الفي اي اس. شايفين شكلها احلى من الاول ازاي؟ شكلها حلو. عندنا كمان لو الاسم النون بتاعنا في اخره او بنعمل ايه؟ النون لو هو منتهي بفاول، لو النون بتاعنا فيه فاول وبعدين جه وراه او في النون بتاعنا بنعمل ايه؟ بنجمع ونضيف له اس. زي ايه؟ راديو انتهت بأو جه قبلها متحرك، يبقى القاعدة بتاعتنا تمام. هنعمل ايه؟ نشيل الاو ولا نشيل الاي ولا نعمل ايه؟ لا مش هنشيل اي حاجة خالص. هنعمل ايه؟ هنجمع ونضيف لها الاس بس. ما غيرناش اي حاجة في النون بتاعنا غير ان احنا اضفنا الاس. تمام؟ لو النون بتاعنا منتهي بكونسونانت هنختصر له حرف سي. تمام؟ هنضيف اي اس. زي ايه؟ حد شاطر يقول لي؟ زي توماتو منتهية بأو وقبلها كونسونانت. الكونسونانت بتاعنا اللي هو ايه؟ تي. هنجمع ونضيف لها الاي اس، هنقول توماتوز. هنقف لحد كده، هنضيف على الاو بتاعتنا اس. ليه؟ عشان عندنا هنا كونسونانت وراه حرف الاو. تمام؟ تمام. لو عندنا الاسم منتهي بحرف الواي، النون بتاعنا منتهي بحرف الواي. تمام؟ هنعمل ايه؟ لو هو فاول وبعدين جه حرف الواي هنضيف اس عشان نجمع الكلمة بتاعتنا. زي ايه؟ بوي، بويز. ادي الواي، ادي الفاول بتاعنا. تمام؟ تمام. لو هو منتهي بكونسونانت وبعد الواي هنعمل ايه؟ هنضيف اي اي
كلمة بيبي، هنجمعها ونضيف لها اي اي اس، بس هنزود على الاي؟ لا طبعا، بنشيل الواي. مسحنا هنا الواي وكتبنا اي اي اس. غير كل الكلام اللي احنا قلناه ده، في مارك صغيرة كده، أي حاجة غير الكلام اللي احنا قلناه ده بنجمع وبنضيف لها حرف اس. النون مفيش فيه أي حاجة من اللي احنا قلناها ده بنحط له اس بس. زي كلمة ايه؟ اه، منتهية بأي حاجة من اللي احنا قلناها؟ لا طبعا، تبقى ايه؟ خلاص. اتمنى لو الفيديو بتاعي عجبكم واستفدتوا حتى لو بمعلومه صغيره تعملوا لايك للفيديو، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم، باي باي.